مرحبا، اليوم راح اعطيكم نصايح لتساعدكم باختيار وشراء آلة الكمان المناسبة لكم، وانا متأكد انه هذا الفيديو راح يساعدكم بهذا القرار المصيري. بليز لايك شير وسبسكرايب على فيسبوك انستغرام ويوتيوب، ولا تنسوا تفعلوا الجرس لحتى تشتروا آلة كمان عادية وبعدين تكتشفوا انه اللي اشتريتوه ب $100 هو آلة كمان ستراديفاريوس حقها $20 مليون. معكم اياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. أول شغلة لازم نحكي عن أنواع صناعة الآلات. في عنا نوعين رئيسيات. النوع الأول اللي هو الآلات اللي بتنعمل بمصانع مثل آلات السوزوكي وآلات الياماها، والنوع الثاني اللي هو الآلات اللي بيقولوا عليها هاند ميد أو صناعة إيد، وهي بتكون مصنوعة من صانع الآلات، يعني كلها مشغولة بالإيد. وهلأ في آلات ما كتير ناس بتعرفها، وفي آلات بتكون نص مصنع ونص صناعة إيد. يعني بالمصنع بيصنعوا أطراف معينة من الآلة، والكمالة بيصنعها وبيظبطها صانع الآلات. والآلات المصنوعة بالمعمل هي آلات رخيصة كتير، يعني ممكن تلاقي آلة $50 و$100، وأغلى آلة منها آلات ممكن يوصل ل يعني انكترت $800. يعني هي الآلات المصنوعة بالمعمل هي آلات رخيصة معمولة للطلاب. والنوع الثاني من الآلات اللي هو بيكون نص صناعة معمل وبعدين مكمله صانع الآلات أو صانع الكمانات، هدول بيكونوا اغلى شوي، يعني بال $1500 $1000 ممكن حتى يكون اقل $500. وكمان هي الالات كمان مساويه للطلاب، ويعني اذا كانت كثير منيحه ممكن يعزفوا فيها المحترفين، ولكن هي ما الات مثاليه. والنوع الثالث من الالات اللي هو معمول للمحترفين اللي هي الالات اللي كلها بتكون صنع ايد او هاند ميد. وهي الآلات بقى يعني بيكون سعرها من $1000 مثلا لتطلع ممكن توصل ل$20 مليون. صح، $20 مليون، يعني $20 مليون. وبما انه المستمعين العرب عم يسمعوني، ما تحاولوا تحولوه على الليره السوريه او الليره اللبنانيه او الجنيه المصري مشان ما تجلطوا. $20 مليون. اول شيء بنعمله لما نشتري كمانجا او فيولا او اي اله وتريه هو الفحص النظري، يعني بنفحصها بعيننا وبايدينا بدون ما نعزف عليها. فاول شيء بنطلع على خشب الكمانجا، بنشوف خشب الكمانجا. خشب الكمانجا تبع ظهر الآلة الوترية لازم يكون من نفس نوع الأطراف ونفس نوع مسكة الكمانجا، أو بيقولوا لها رقبة الكمانجا. مثل ما حتشوفوا بالكاميرا، أنا حقربها هيك شوي. حتشوفوا إنه في خطوط هون وخطوط هون موجودة على مسكة الكمانجا، على إيد الكمانجا. وهذا الخشب نفسه بيستعملوه هون، إذا حيبين معكم على الكاميرا كمان في خطوط. والظهر حيكون معكم اكثر شيء مبين، مثل ما شايفين في خطوط موجوده على ظهر الكمانجا، ونفس نوع الخشب موجوده كمان اطراف الكمانجا، مثل ما شايفين كمان الاطراف فيها خطوط. اما وجه الكمانجا او صدر الكمانجا مثل ما بيقولوا، حتشوفوا فيها خطوط هيك بالطول موجوده. فاول شيء بنعمله نتاكد انه خشب وجه الكمانجا من نوع معين، واللي هو بيقولوا له بالانجليزي الخشب السبروس، وهي شجره يعني من انواع الصنوبريات، اشجار الصنوبر. وخشب الظهر والاطراف وزند الكمانجا وراس الكمانجا من خشب القيقب، اللي بيكون له هيك علامات عرضيه واضحه. في بعض الآلات القديمة كمان بيستعملوا فيها هذا الخشب اللي شايفينه هلا، اللي هو خشب الورد. هذا الخشب ما كتير مستعمل لصناعة الآلات، بس في طبعا عدد من الآلات مصنوع من هذا الخشب. فكمان كنت حابب لكم على هالقصة انه في آلات مثل ما شايفين مصنوعة من هذا الخشب اللي هو خشب الورد. وخشب الورد ما له تموجات، له هيك شكل معين مثل ما شايفين. هذا لا يعني انه الآلة منيحة او سيئة، هو خشب ما له مستعمل كتير. صناع الآلات المشهورين كلهم فضلوا القيقب، خشب القيقب، ما فضلوا خشب الورد، ولكن كان لازم لكم انه كمان هذا الخشب مستعمل. وهون في شغله لازم ننبهكم عليها، انه احيانا بيكون ظهر الكمنجة هو عباره عن خشبه واحده، يعني مثل ما شايفين هي الشقفه كلياتها عباره عن قطعه خشب واحده. واحيانا بيكون كمان ظهر الكمنجة معمول من شقفتين ملزوقين بالنص مثل هي الكمنجة. وهذا الموضوع على في ناس بتقول لك انه لا، الاحسن يكون قطعه خشب وحده. لا، هذا الكلام مو دقيق. وكمان بدي اقول لكم على خشب الابانوس. هذا الخشب بيصنعوا منه المفاتيح الخلفيه، الفينجر بورد، او المكان اللي بنحط عليه اصابعنا اليسرى، وحامل الاوتار. هلا في آلات ما بتستعمل الخشب الابانوس، بتستعمل انواع خشب تانية. ولكن اذا شفتوا انتم انه في نوع خشب تاني مستعمل ومطلي باللون الاسود ليبين شكله ابانوس، فحتما هي الآلة هربوا منها، لانه يعني خشب الابانوس اساسي بصناعه الكمان. مثل ما قلت لكم احيانا بيستعملوا للمفاتيح
ولحمل الأوتار نوع خشب تاني، ولكن الفينجر بورد تحديدا أو المكان اللي بنحط عليه أصابع إيدنا الشمال هذا لازم يكون خشب أبانوس. ولما تشوفوا إنه هو مطلي أو خشب عادي أو أي شيء تاني فاعرفوا إنه هي الكمنجة منا مهمة. كمان بدي نبهكم على الآلات اللي بيكون فيها تزيينات، يعني في آلات مثلا بيكون عليها على المفاتيح أحجار كريمة أو أحجار لماعة، أو بيكون في عليها هيك شوية ذهب أو أي شيء بيلمع، ممكن فضة مثلا. احيانا بيكون الخشب نفسه تبع الاله محفور او مزين بطريقه ما. فانا بنصحكم تنتبهوا كثير من هاي الالات، لانه كل هاي التزيينات ان كانت ذهب او الماس او اي شيء عم يلمع، هي كلها شغلات يعني يا دوب يطلع حقها $150 $200. فانتم ما تحكموا عن الآلة اللي بدكم تشتروها عن طريق هاي التزيينات. هاي التزيينات حطوها على جنب واحكموا على الآلة بغض النظر عنها. وبنصحكم تهربوا من الآلات اللي محفور على خشبها، لأنه هذا الحفر بيأثر على رنين الآلة، إلا إذا طبعا الآلة صوتها منيح بطريقة ما، أنا ما عندي مشكلة. ولكن بنصحكم تكونوا كتير حذرين مع الآلات اللي فيها تزيينات، لأنه أنتم ما المفروض تحكموا بسبب التزيينات، ولكن تحكموا بسبب الآلة. وإذا كانت الآلة صوتها منيح وكل شيء فيها منيح ومع تزيينات، ليش لا؟ تاني شيء بنشوفه الفارنش او طلاء الكمنجة والطبقة اللي بتحميه اللي بتكون الطبقة لماعة. بنشوف هل هو بحالة صحية جيدة، يعني هل في أراني مثلا رايح منها هذا الطلاء. شوفوا مثلا هاي الكمنجة واضح انه طلاء ما فيه اي مشاكل. طبعا هذا الموضوع منه اهم موضوع، ولكن اذا عم تشتري كمنجة لا لازم تطلع عليه، لانه ممكن يساعدك بالسعر، وممكن بكل الاحوال ما تحب الكمنجة من قفاه. يعني طبعا طلاء الكمنجة ولون الكمنجة كمان بيلعب دور. يعني مثل ما شايفين هذا اللون مثلا كتير جميل وراقي ومنه مزعج للعين، لانه في احيانا الوان كمنجة بتكون مزعجه منا جميله. وبما انه عم نحكي عن الطلاء، شوفوا مثلا هاي الكمنجة الثانيه، شوفوا قديش الوانها حلوه، شوفوا قديش ممتعه الوانها. يعني قطعه فنيه، يعني اكثر ما تكون كمنجة مثل ما شايفين. شوفوا قديش جميله الوانها، وطلاء قديش هو ممتاز وظابط. فبهي النقطه منتاكد من انه دهان الكمنجة لونه حلو والطلاء لونه جميل، ونتاكد انه الطبقه اللي بتحمي هذا الدهان اللي بيقولوا لها الفارنش هي بمكانها وما أنا رايحة بسبب تعرق أو بسبب أي شيء تاني. ثالث شيء بدنا نشوفه هو الخدوش والشقوق على الكمنجة. طبعا الآلات القديمة مع الوقت ممكن تنخدش، ممكن تنجرح، هذا شيء طبيعي جدا. فأنتوا أول شيء بدكم تشوفوا الخدوش على الآلة الموسيقية. هلا مثل ما عم تشوفوا هي الآلة مثلا في عليها شوية خدوش، إذا خدش عادي بسيط ما إنه مشكلة. أما إذا بتشوفوا هي الآلة مثلا حتشوفوا إنه هون في خدوش كتير كبيرة ومزعجة، يعني هي على العين مزعجة. هلا هي ما حتأثر على الكمان هي الخدوش، ولكن شكلا مزعجة. والخدوش مو هي اللي بتخوفنا، ولكن الشقوق. والشق هو لما بيكون في كسر بالكمنجة وإذا ضغطته بإصبعتك بتشوف إنه في كسر والخشب عم يتحرك. مثل ما عم تشوفوا هون في شق، أنا إذا ضغطت عليه بإيدي بنحس إنه الخشب عم يتحرك، وهذا الكسر بده تصليح وبده مصلح كمنجات يصلحه، ويعني موضوعه معقد. فأنا بنصح إذا تشتري كمنجة ما تشتريها فيها كسر أو شق، لأنه هذا بده تصليح وبده تنفتح الكمنجة، ولما تنفتح الكمنجة يعني موضوع جدا معقد ما له سهل. فأنا بنصح تهربوا من أي كمنجة فيها شقوق. كمان نقطة كتير مهمة إنه نقعد بإصبعنا على أطراف وجه الكمان وعلى أطراف ظهر الكمان، لأنه بهي الطريقة فينا نعرف إذا الآلة مفتوحة فيها فتحة، يعني منا ملزقة بشكل مثالي على بعضها. ببساطة نمسك الكمان وندق عليه هيك بخفة مثل ما شايفين، ولما بيكون في فتحة بتدق وحتسمعوا هذا الصوت، حتسمعوا إنه في صوت مختلف مثل ما شايفين. في يعني ببين معكم إنه في فتحة بالكمان مثل ما شايفين، مثل ما سمعيني هذا الصوت غير هذا الصوت. كمان نقطة مهمة لازم نفحصها، انه نشوف هل رقبة الكمان او الفايلن نيك مايلة لشي مكان، يعني هل هي رايحة لهذا الاتجاه اكثر او رايحة لهذا الاتجاه اكثر او نازلة لقدام اكثر. لانه لو رايحة على الشمال او على اليمين مع الوقت حتفرق بالعزف وحتكون مزعجة. اما اذا عم تميل لتحت بسبب شد الاوتار، فكل ما مالت لتحت حال الاوتار تبعد عن الابانوسة وحيصير في مشكلة نشاز، والآلة بعد فترة ممكن تنكسر. فكمان بدنا ننتبه على ميلان النك أو رقبة الكمنجة أن تكون كتير مثالية. والمناسبة مو كل الآلات معمولة بشكل متناظر تماما، يعني أحيانا بيكون بما أنه صنع عيد بتكون أحيانا فيها تغيير صغير أو فيها فرق صغير
ما انه متناظر بشكل كامل، يعني هي ما أنا مشكله. بس المشكله انه يكون رقبه الكمان ما تكون تماما بالنص وما تكون تماما ثابته، لانه هاد للبعيد بيعمل مشاكل كتير كبيره. كمان لما بنفحص ميلان رقبه الكمان او النك، فينا كمان بايدنا نشوفها انه هل هي متينه، هل مركبه بشكل متين على الكمان، وبنشوف هل الابانوسه مركبه بشكل متين على الكمان، يعني نضغطها شوي بايدنا بنشوف هل هي ركبانه بشكل منيح، هل هي لزقانه بشكل منيح. كمان شيء مهم كتير لازم نفحصه هو راس الكمان وجودة صناعته، لانه هاد يعني مثل الهويه اذا بدكم تبع الكمنجه، هويه صانع الكمنجه. شوفوا قديش معمول الشغل بنظافه، قارنوا بين راس الكمنجه اللي عم تشوفوها وراس الكمنجات الثانيه. مثل ما قلت لكم هي يعني بتكون نوعا ما مثل الهويه للآلة الكمان. وهي الفتحات اللي بيقولوا الاف هول او فتحات الاف، لانه شكلها مثل حرف الاف بالانجليزي، هي كمان شوفوا قديش معموله بنظافه، شوفوا قديش معموله بدقه. يعني انتبهوا بس، صعب كتير احكي لكم على خبره 40 سنه انه على شو تطلعوا بحرف بالاف وبراس الكمان، وحتى بكمان بيقولوا سي لانه هي مثل حرف السي. يعني هدول ثلاث اراني شوفوا قديش معمولين بشكل نظيف وقديش مساويين بشكل مرتب. السي والاف وراس الكمنجة هن هوية الكمنجة، فهدول بس شوفوا قديش معمولين بنظافة، قديش مساويين بإتقان، قديش صانع الكمان عامل هدول الثلاث تفاصيل بإتقان. هذا كمان بيلعب دور كبير، وبيورجيكم بشكل عام التقنية اللي مستعملها وقديش شغله فيه دقة لصانع الآلات اللي عملها هي الآلة. هلا في معلومة ما حتلاقوها كتير أونلاين لأنه هي كمان تختلف من مكان لمكان، بس هدول الخطوط الموجودين على وجه الكمان حتشوفوا مثلا إنه عدد الخطوط من هون لهون يختلف من آلة لآلة. هلا هي آلة الكمان الموجودة بإيدي مثلا عدد الخطوط الطولية من الأبانوسة لهذا الطرف تقريبا 60 خط، ومن هذا الطرف لهذا الطرف تقريبا 120 خط. في صناع كمان بيحاولوا يلاقوا خشبة معينة يكون عدد الخطوط فيها بهذا الطرف أكثر من هذا الطرف، لأنه هو كل ما انعرضت الخطوط بيكون صوت الآلة تربل أكثر أو حاد أكثر، وكل ما زاد عدد الخطوط بتعطيك صوت رخيم أكثر. فبياخدوا هي الخشبة بيحطوا عدد الخطوط الكتير عند وتر الميل حاد ليعدلوا، ونفس الشيء بيعملوا بالعكس كمان عند وتر الصول حتى يكون صوت نوعا ما متوازن. أما بهي الآلة الثانية لا، عدد الخطوط متساوي، يعني حتلاقوا عدد الخطوط بهذا النصف قد عدد الخطوط بهذا النصف. أما بهي الآلة حتلاقوا الخطوط أصلا مو كتير واضحة، وانك تشوف الخطوط بشكل واضح هذا بيرجيك كمان انه جودة الخشب عالية. فانتوا ما كتير تتعبوا حالكم بتعدوا الخطوط، والخطوط عددها كبير ولا عددها صغير، ولا من عدد الخطوط تتوقعوا صوت الكمنجة، لانه هذا تفصيل ما انه كتير دقيق، لانه بيلحق الآلة كلياتها. ممكن يكون عدد الخطوط كتير عالي ولكن الكمنجة معمولة بطريقة معينة فيطلع صوتها كتير فاتح وكتير يعني حاد، فما تتأكدوا كثير على عدد الخطوط، ولكن تطلعوا أن تكون الخطوط واضحة على وجه الكمنجة. نقطة كمان ما حتلاقوها أونلاين وبتساعدكم كثير تفهموا بسرعة شو وضع هاي الآلة، إن هدول الخطوط السود الموجودين على طرف الكمنجة خطين سود. إذا بتلاقوا هدول الخطين مرسومين رسم فعرفوا إنه هاي الآلة يعني مانا مهمة وآلة رخيصة، لأنه يعني ما في صانع بيرسموا الرسم. أما إذا لقيتوا هدول الخطين محفورين وفايتين جوات الكمنجة وبعدين فوقهم في الطلاء والفارنش، فحتعرفوا إنه هاي الآلة أكيد صناعة إيد. ونقطة كمان ضرورية كتير أحيانا الناس بتنساها، إنه تفحصوا تحت الفينجر بورد إذا في شيء شق أو في شيء مشكلة، وتحت الدقنية اللي بنحط دقنا عليها وتحت اللي بتحمل الأوتار، دوروا بكل الأماكن الخباية، دوروا هون إذا في تحتها كسور أو شقوق، لأنه هدول الأراني مخباية وممكن ما تكون مأثرة على الكمانجة، وانت بعد ما تشتري الكمانجة بسنة وسنتين تكتشف انه في شق تحتها بلش يفتح. فهذا كمان انتبهوا كتير عليه، شيكوا فكوا الكمانجة او جيبوا ضوء شوفوا بشكل واضح اذا في به الاراني شق مخبى. كمان نقطة مهمة ما بدي احكي عليها كتير بس لازم احكي عنها، انه الورقة اللي جوات الكمانجة لما تمسكوا الكمانجة بتشوفوا جواتها مكتوب انه ستراديفاري ولا اماتي ولا ايا كان. هاي الورقة تجاهلوها تماما، لانه هي بالنهاية شقفة ورقة جوات الكمانجة لا بتفيد ولا بتزيد. فبس حبيت أكد على هي النقطة، أنه هي الورقة اللي جوات الآلة ما لها أي مصداقية ولا قيمة، ويمكن أكثر من 99% من الكمانجات اللي جواتهم مكتوب ستراديفاري هي كمانجات مزورة، فنسوا موضوعها تماما، هي شقفة ورقة بالكمانجة.
واخيرا نصيحه خاصه للناس بدها تشتري كمانجا الطلاب، يعني الكمانجا تبع المصانع اللي بتكون بيبيعوها بياماها وسوزوكي ودول المحلات، والكمانجات الصينيه. بنصحكم تشتروا كمانجا جاهزه للعزف فورا، يعني يكون الجسر تبع جاهز، المفاتيح جاهزه، كل شيء يكون جاهز تماما، لانه اي تصليح بكلف كتير، واحيانا ما بتلاقي الخبير اللي يعمل لك اياها القصه. فحاولوا تشتروا كمانجا جاهزه فورا للعزف، تكون كلها جاهزه، ما يكون بدها اي تصليح، لانه مثل ما قلت لكم الموضوع مكلف، وحتى صعب تلاقوا ناس تعملوا احيانا.